الحبايب النايمات بالبيت، ايش قلتن نفسكن امام الله تعالى؟ كانت من قاعدة على البث يسوي ريوق يوديهم للعمال. يا خطيه، سودة علي، بحر الشمس نايمين ويشتغلون. كان بحر الشمس صيري حنيه وطبخي لي طبخه ودي للعمال، خطيه قاضينها. وعلى من يم استحيت لك، ماكو هيك. هاي ولاية المجادي، هاي مو ولاية الضامن. طلع قال اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا طابوقات، دزوا له طابوقات. اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا حديد، دزوا له حديد. اللي يحب صاحب الزمان عوزنا 10 ملايين، دزوا له 10 ملايين. اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا زفت، دزوا له زفت. اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا ذهب، دزوا له ذهب. هسه اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا سمك شوي. لك ماكو هيك والله العظيم. اللي يحب صاحب الزمان خلي يدز لنا سبلت، ماكو هيك ترى والله العظيم ماكو هيك. يعني انا من يوم استحيت، انت ما تستحي؟ عليك يا والله.